إزاي تطلع من الاكتئاب. علشان تطلع من الاكتئاب فده محتاج كذا عامل. إيه هي العوامل ديّة؟ أول حاجة إن أنت ما تثقش في الناس زيادة، بمعنى ما ترفعش سقف توقعاتك. يعني ما يبقاش حد مثلًا أنا شايف إن هو مثلًا مفروض قريب منّي، مفروض إن هو يحبني، مفروض أبني عليه كل طموحاتي، أبني عليه كل آمالي، فلمّا ييجي يبعد أو ييجي يحصل حاجة أو أي حاجة أنا أزعل. طب ما أنت كده بتدمّر نَفْسك، أنت كده بتدمّر نَفْسك بنَفْسك. القلوب ديّة بإيد ربنا، بمعنى إن ممكن أنا أكون باحبك النهارده يحصل موقف أو يحصل أي حاجة ما أبقاش باحبك، أو يحصل تغيير من جوايا ليك. ما تجعلش حياتك كلها مبنية على شخص معين، أيًا كان الشخص ده إيه. ليه؟ علشان خاطر لمّا يحصل أي حاجة أو يبقى في أي حاجة ممكن الشخص دوّة يتغيّر معايا فيها في يوم من الأيام، أنا ما اتأثّرش. تاني حاجة إيه؟ الفراغ. بمعنى إن الإنسان لمّا بيكون في فراغ بيحاول يعوّض فراغه دوّة اللا إرادي عنده في أي حاجة مضايقاه. فلان قال لي كذا امبارح ما كانش ينفع إن هو يقول لي ده، حصل موقف فلاني فده أثّر فيّا وده إزاي هو يقول لي كده، وإزاي وحصل ويبدأ دماغي بقى تروح وتيجي في حاجات تانية كتير جدًا أنا في غنى عنها، ويبدأ دوّة يأثّر عليّا وعلى نفسيتي بالسلب. فيبقى تاني حاجة الفراغ، أشغِل نفسي في أي حاجة، أشغِل نفسي في الحاجات اللي هتفيدني في حياتي، ما اشغلش نفسي بفلان ولا علان ولا بأي حاجة خالص، لإن ده هيأثّر عليّا أنا بعد كده بالسلب، وهيجعلني أنا أكتئب، وأنا لمّا هاكتئب ما حدش هيضيّع اللي أنا فيه غير نفسي، ما حدش هيفيدك غير نفسك، ما حدش هينفعك غير نفسك، ده مبدأ. أنت لو زعلان أو في أي حاجة خالص و واتكلمت مع أي حد أو قُلت أبسط حاجة يقول لك معلش، والله بُكرة تتعدل، والله كذا، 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 بس أنت اللي جواك جواك، فالوحيد اللي هيعرف يطلّعك من اللي أنت فيه أنت. وما يبقاش إنسان مش مواظب على صلاته، مش بيقول أذكاره، مش قريب من ربنا وييجي يقول هو أنا زعلان ليه؟ طبيعي إن أنت لمّا تكون بعيد عن ربنا إن أنت تتأذى نفسيًا. ألا بذكر الله تطمئن القلوب، يعني معنى إن لو أنت قريب من ربنا بإذن الله كل حاجة هتبقى تمام، بإذن الله كل حاجة هتبقى زي الفل، بس أنت تقرّب من ربنا، فما يبقاش أنت بعيد أصلًا عن ربنا وتيجي تقول هو أنا متضايق ليه أو أنا جوايا ده كلّه ليه أو كده. أنت لو أنت مشيت على ده هتبقى تمام. غير كده إيه، ما يبقاش عندك روتين كل يوم كذا، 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 كذا. أنت طبيعي محتاج إن أنت تفصل، تخرج، تسافر في أي مكان، كل واحد على حسب وضعه. أنا وضعي إن أنا ممكن إن أنا أسافر في بلد كذا، أنا وضعي إن أنا ممكن أمشي على أول الشارع. أيًا كان وضعك سَستم نَفْسك عليه وحاول إن أنت تغيّر جو، تغيّر نَفَس، تغيّر هوا، تغيّر سما، تغيّر كل حاجة، هتلاقي نَفْسك هديت. تقعد في مكان فاضي تحاول تحدد أنت إيه اللي مضايقك، تفصل فهترتاح. فأنت لمّا هتغيّر روتينك تفصل بيه هت من جواك هتحس إن أنت بقيت أحسن، بقيت أهدى. طيب أنت مشيت على كل الخطوات ديّة وواظبت عليها وجبت ورقة وقلم كده وكتبت فيها كل الحاجات اللي هي مضايقاك، كل الحاجات اللي هي ممكن تجيب لك اكتئاب، وتحاول
بالراحة، مش أكيد مش هتعمله مرة واحدة، تحاول إن أنت واحدة واحدة إن أنت تسيب الحاجة دي أو أنت تبعد عن الحاجة دي. ما تقربش من حاجة مضايقاك أيا كان الحاجة ديت، كانت شخص كانت حاجة أيا كان ده إيه، تحاول إن أنت تبعد عن الحاجة دي. أنت لو عملت دوت يعني حاول إن أنت تبتدي من دلوقتي إن أنت تعمل الحاجة ديت، وقبل ما تعمل ده كله تقوم تتوضى وتصلي ركعتين وانت ساجد، احكي لربنا عن كل اللي مضايقك ده، وادعي ان ربنا يرشدك للشيء وللحاجة اللي تخليك تعرف تتنفس. ساعات الانسان لما بيبقى مكتئب او متضايق بيبقى نفسه ضيق عليه، مش قادر يتنفس من كتر ضيقته. فانت لو انت ساجد لربنا ودعيت بثقة وبيقين ان ربنا هيكرمك بإذن الله، كل ده مش هيكون موجود. ولو انتوا وصلتوا لحد اخر الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للقناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد.